اشتد أمري والظروف تناهلت، من يسمعني إن قصدته سائلا؟ أنا الذي كنت مثالا للعلا، أصبحت كالحدباء كلا مائلا. لا أدر قلبي إن كان بإمكانه حمل الجروح بكمها الهائلا. عندما لم يسمعني أحدهم حدثت نفسي في المراة قائلا: ما تقدر تقاوم كل الجروح، تحاول والفشل يرجع لك ردود. ما تقدر تقاوم كل الجروح، تحاول والفشل يرجع لك ردود. تشرب لك جقارة، تحاول تنام ومن تصفن تذكره وضيمك يزود. يسألونك وانت تقلهم بخير، وانت من الهموم عظامك تنود. عمرك عمر دمعة، يسألونك وانت تقلهم بخير، وانت من الهموم عظامك تنود. عمرك عمر دمعة يخلص بساعة، مسافة خد عمرها تحكم الخدود. عمرك عمر دمعة يخلص بساعة، مسافة خد عمرها بعد روح. الله يسلمك. عمرك عمر دمعة يخلص بساعة، مسافة خد عمرها تحكم الخدود. وما تقدر تقدم عمرك سنين، ولا تقدر بعمرك ليا ورا تعود. مو خير الأمور وسطها شاليش، وسط أعمارنا يقشط بالجلود. مو خير الأمور وسطها شاليش، وسط أعمارنا يقشط بالجلود. المؤمن الولادة يصادف الخير، يموت وهو ما محسوب مولود. المؤمن الولادة يصادف الخير، يموت وهو ما محسوب مولود. العمر يوميا لون وهذا معروف، جا واحد ايام من الزغر سود. اكو موعود لعمر ابيض وخير، واكو عمر اسود واللي مثل موعود.